شهير يا صفي شهير، يلا فيش وقت. بصيلي يا بنت، بصيلي، ما تخافيش، انا مش هموت، والله ما هموت. وغلاوتي عندك فكي. مش قادر يا حامد. قومي يا صافيه. طب فكيني وتشوف اذا كنت هروح ولا لا. يا مرارك يا صافيه يا رب. قومي يا حياتي يا ابوكي. يا اسف عموني، انا مش عارف اعيش لك. والختمه الشريفه لو عدم الشيخ ونيل انا عايش بعده لحظه. فكوني يا معلم. انت متاكد من اللي انت عايز تعمله ده يا حامد؟ ابو سيادتك انا مش عارف اعيش بالذنب ده. وصافي يا بين نارين، سيادتك اللي هتفكرني هتطبطب على قلبي وقلبي. اسمع يا ولد، لو جالنا الموت خلينا نموت رجاله. فكير ورحمة صابر فكير. حاضر يا حامد. تعال يا مروه ساعد، يلا تعال تعال يا سالم. مختار تعال يا مختار. يا مروه يا صافية، فك على مهلك انت. فك يا رب، فك انا من عندك يا رب. على مهلك يا حامد، يا مروه على مهلك يا حامد. يا مروه يا صافية، وسع يا مروه يا صافية، يا مرارك يا استعداد. شيخ سليم، واضح للأسف إن أهل بلدك باعوك المرة دي. المهلة عدت وحامد ما جاش يسلم نفسه. أهل بلدي عمرهم ما يبيعوني. طيب بلاش أهل بلدك يا عم الوطن، حامد باعك. بقولك ايه يا خواجه جميله، اسم الجنرال بيلوقي حيوان. انت نسيت نفسك ولا ايه؟ لا ده انت اللي نسيت نفسك ونسيت انت واقف فين. انا مش خايف منك، بالعكس انت اللي خايف. شوف وصل كل العساكر والمدافع والهيلمان بتاعك ده كله وخايف، خايف تخطي برجليك بره قلعتك اللي اهل البلد ياكلوك. ما تتخمش فيهم منهم، يعني بيضغطوا لك لما تعدي. لا دول اهل بلدي، انا عارفهم كويس قوي، هياخدوك ويجيبوك ويلففوك السبع لفات، لكن عمرهم ما هيسلموك حامد. عارف ليه؟ عشان هم عارفين ان ده ولادهم اللي هيجيب طارهم، ودي ناس تفوت حالها ومحتلها لكن ما تفوتش طارها ابدا. اشترك في الباقات الشهريه والسنويه باعلانات وبدون اعلانات، وما تفوتش عرض رمضان على الاشتراكات السنويه.